كول واش خاصك كول، ماشي مشكل. يا خويا ربي ينورك. الله، بلا مزية بلا مزية. ربي يحفظك. خاوة خويا. الحمد لله. ورسول الله صلى الله عليه وسلم قال اصحابه سقساوه، قالوا له: من اغنى الناس يا رسول الله؟ قال لهم: القنوع. طلع لي كاس قاعد ما لقيتش. واش حبيت؟ ها؟ واش حبيت؟ راني جيعان، اذا كانت تعطيني ناكل حاجة برك، الله يسترك، الله ينورها في وجهك، الله يحفظك. في يدك اللي هذاك رزق المدينة. ربي يسترك. راح كول واش خاصك كول، ماشي مشكل. يا خويا ربي مستر ينورك. الله، بلا مزية بلا مزية. ربي يحفظك. احنا خاوة خويا. ربي ينورها في احنا وجهك. اخرتها، احنا اخرتها خاوة. ربي وين يسترك. تسكن انت؟ نسكن في ميلا. الله يبارك. يبارك فيك اخويا. ميلا، ميلو، ميلا. ميلا ميلا. ميلا. ميلا آه. الله يبارك خويا. زغاية لا تعرفها؟ نعرف ميلا، نعرف شنو. الله يبارك. الله يبارك فيك، بارك الله ايوا فيك. راهم يسكنوا بحدانا تما. بارك الله فيك. يا خويا ربي يحفظك ان شاء ربي الله. يوفقك وربي يفرج ان عليك. شاء الله يا خويا، وربي يسترك ان شاء الله، كيما فرحتني الله يفرحك ان شاء الله، الله يخليك، كيما الرمان على كل جهة مليانة اخويا، الله يسترك، بارك الله فيك. يا مليحة الماكلة تاعك. مليح الماكلة. الله يسترك، ربي يحفظك، ربي يسترك، الله ينورك يا خويا. مزية. الله احنا يسترك. خاوه. ربي يحفظك يا خويا، بارك الله فيك، تعيش، الله يسلمك. مشاهدي الكرام، كما شفتوا الانسان هذا باين انسان طيب، يعني ما شاء الله ما بقاش يخمم كاع. قلت له اني جيعان، واش دار؟ جبد ليه 50,000، قال لي هاي ال restaurant، اعطيني يدك اليمنى هاك هاي ال restaurant، روح كول ودعينا بالخير. يعني ربي يحفظه وربي ينورها في وجهه. واش راح نقول لكم مشاهدي الكرام، في الجزء الثاني نروحوا نطرحوا عليه الاسئلة هذو ونتمنى يفوز معنا. تابعونا في الجزء الثاني. السلام عليكم، واش راك؟ صباح حليم. مرحبا بك. امورك؟ مرحبا بك. الله يسلمك، راك تشوف مع الميكرو. الله يبارك فيك. ها ما عباكش على جيناك يا حليم؟ لا. ما عباك حتى حاجة باللي راح نسجلوها معاك؟ ياك راك مليح؟ الحمد لله، رحمه. الحمد لله. رحمه. اخ حليم، عندنا مسابقة. صح. مسابقة هذه فيها ثلاث اسئلة. صح. وكل سؤال بالسومه تاعو. صح. السؤال اللي تجاوبنا عليه عندك في المبلغ، او هنايا نقول لك شحال راح تفوز بالسؤال اللي جاوبنا عليه. ان شاء الله. نبداو بالسؤال الاول. تفضل. تعرف المعوذات؟ نعم. تقدر تقرا منا؟ نقراهم. بسم الله، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق اذا وقب، من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد حسد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الناس، ملك الناس، اله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. Voilà راك ربحت مبلغ 600,000 أخويا حليم. Voilà، مازالوا أسئلة. السؤال الثاني يقول: أعطينا خمسة من أسماء الله الحسنى. الرحيم، الرحمن، الغني، الصمد، الغفور. الله يبارك يا خويا، يعطيك الصحة. ها هو المبلغ الثاني 600,000. بارك الله فيك، سبحان الله. أحسب لي شحال 600 و600 شحال؟ 12,000 دينار. الله يبارك. الله يبارك فيك، بارك الله فيك. البرية هذه فيها 800,000. الله يبارك. جاوبنا على السؤال الأخير راح تربح 800 اللي راهي متبقية. الله يبارك فيك. معليش تزيد تعاود تقرا لي آية وشنو هو جودها لي يا عبد الحليم. معنا شوية. معليش بالشيء اللي تعرف. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم، بارك الله فيك. يعطيك الصحة، بارك بارك الله الله فيك. فيك. نزيد لك سؤال برك. تفضل. بحداها. تفضل. الإنسان كي يكون ماشي لطريق بعيدة، مثلا انت دوكا راك هنا ببوباريك. صح. راك ماشي لطريق الصحراء. صح. في رمضان. صح. وما قادرش تصوم النهار هذاك. صح. Est-ce que تقدر تفطروا ولا لا لا النهار هذا؟ تقدر، الظروف اللي أنا فيها دركا تقدر. تكون سخانه وكذا تفطر؟ تقدر، ما نفطرش. معليش انت est-ce que يجوز لك، تخاف مثلا تمرض ولا حاجة؟ ما نقدرش. Non، الانسان قادر ما قادرش يكمل الصيام تاعو، est-ce que يفطر. يقدر؟ يقدر يفطر. ويعاود النهار هذاك ولا ما يعاود يعاود؟ هو. بارك الله فيك. فيك بارك الله. غلقناها اخويا. بارك الله ها فيك. تغلقت. بارك الله فيك، سبحان الله. الله يسلمك اخويا. الله يحفظك، الله ها؟ يرفع، الله يرفع مقامك. ما كنتش تستنى فيها عبد الحليم؟ نستنى فيها. ها؟ ماكش نستنى فيها. راك فرحان؟ كيف مانيش فرحان. الله يبارك يا كي اخويا. خويا حسين ما نفرحش، خويا نوح الله يبارك. ما شاء الله. انسان طيب نوح. الله ينورك. راح نوري لك واحد العفسه عبد الحليم اخويا، وريها له نوح. عبد الحليم، شكون هذا؟ جاء عندك واحد الانسان. سبحان الله. هذا من ميلو. ايه. قاعد في البيت. واش قال لك؟ محتاجه ويحب يفطر. قال لك جيت من ميله. قال لي جيت من ميلو. وحاب نفطر. قلت له معليش، واش المشكل؟ واش درت له انت؟ واش كتب ربي؟ عطيت له الدراهم. واش كتب؟ واش قلت له؟ قلت له restaurant الهيكا. قلت له. عباك الانسان هذا هاو اللي جاك يطلب عبد الحليم هو نفسه حسين اللي راه طرح عليك الله يبارك. الاسئله وبوسمعه في الله يبارك. المسابقه هذه. الله يبارك، بارك الله فيك، بارك الله فيك. وتساهل كل خير اخويا علي. الله يجازيك، سبحان الله. يا اخويا ربي يحفظك اخويا. بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيك. يا خويا عجبني الحال كي شفتك فرحان الحمد لله، وتضحك يا بارك الله خويا. فيك. يا الحمد خويا لله. تستاهل كل خير. بسمة وجه اخيك صدقه. الله يسلمك. الله يسلمك، بارك وهذه الله فيك. الحصه اسمها كيما فرحتني نفرحك. الله يبارك انت راك فيك. فرحتني بفطور عند السيد الله يبارك. وانا راني فرحتك بالمسابقه، وهذا فضل من الله سبحانه تعالى. عز وجل، وبنعمة ربك فحدث. الحمد لله. احنا اخرتها خاوه. الحمد لله. احنا لازم نتاخاو. الحمد لله. خاصة الظروف اللي رانا فيها درك، لازم نتاخاو درك. الحمد لله. نتاخاوش في الضيق. الحمد لله. نتاخاو كل تساعة. حالي نسقسيك سؤال برك. تفضل. دوك انت انسان الله يبارك، الله يبارك وجهك فيك، بارك منور. الله فيك. راك معايا؟ بارك الله انا فيك. ماذا بيا حاجه عجبتني فيك، راك تخدم الله يبارك. الحمد لله. وشنو هو انا ماذا بيا هذا الدخان ما تزيدش إيه، تخدم. بصح ما نقدرش، ما نلقيش واش ما نلقيش واش نخدم. واليد العليا افضل من السفلى. انا سقسيت باللي قالوا لي الناس باللي الناس تعاونوا داروا لك هذه الطابله. عاوني مول السوق عمي رابح كثر خيره، عاوني gérant بلال، وعاوني خويا نوح. الله يبارك. خويا نوح انسان طيب. ربي انسان يجازيك. موهوب، وجميع اللي عاوني من قريب ومن بعيد ربي يبارك له، وجميع اللي تبسم معايا ربي يحفظه. وان شاء الله الشعب الجزائري يكون بخير، وان شاء الله بلادنا تكون بخير. معليش حالي. تفضل. دوك الناس يتفرج الحلقه تاعك كذا والاخر، لو كان الناس محسنين يحبوا يعاونوك باش دير ما افضل من هذا، parce que على بالك الدخان راهو حرام بالي، والبيع تاعو على حرام. est-ce que تبدل المهنه هذه ولا لا؟ نبدل ان شاء الله. ها؟ يكون الامكانيات نبدل. يعني توعدني ان شاء ان شاء الله. الله، إن شاء الله. يقدروا يتصلوا بينا الناس إن شاء كذا الله. ويقول لك حليم راهو عجبنا شفناه في إن شاء الله، الشاشه بارك الله فيك. وراهو تعاطف معاك وكذا والاخر. بارك الله فيك. نحلوا له حاجه واحده اخرى، وانت إن شاء وجهك الله. الله يبارك بارك منور، الله ماشي فيك. واحد اللي لازم يبيع الدخان. على بالي. فهمتني صح ولا لا؟ لا. ظروف الله. معليش اخويا. هكذا نتعب خير من اللي نمد يدي. معليش. ما جيتش عليها، والحمد لله. وشنو اللي قانا؟ بنعمة ربك فحدث. الحمد لله. ورسول الله صلى الله عليه وسلم قال اصحابه سقسوه وقالوا له: من اغنى الناس يا رسول الله؟ قال لهم: القنوع. ومن ابخل الناس؟ الذي لا يصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاه والسلام. الحمد لله، والله ارحم موتانا وموتى المسلمين. ربي يبارك فيك أخويا. وخوتنا في فلسطين من النهر الى البحر ان شاء الله يكونوا بخير. غزه الصامده ان شاء الله تكون بخير، والضفه الغربيه المحتله ان شاء الله تكون بخير، خاصه الضفه الغربيه المحتله راهي تحت السياده الصهيونيه. يا خويا يعطيك الصحه. بارك الله فيك. بارك الله فيك. بارك الله فيك. وربي يسترك الله يا يحفظك خويا. حسين. والله غير شرف ليا كي جيت ليا. يا خويا والله غير شرف ليا. يا خويا انا تهلاو. هاي بارك الله فيك، الله يسلمك. بارك الله فيك. فوق الأرض ملاك فيك خصايل إنسان، فتحت لي بابك ونسدود البيبان. فوق الأرض ملاك فيك خصايل إنسان، فتحت لي بابك والمسدود البيبان. كيما درت فيا الخير ندير فيك الخير، كيما درت فيا الخير ندير فيك الخير. دير يدي في يدك كيما فرحتني فرحك، مرة ليا ومرة ليك، حسي وجفاتك يزرع بسمة في عينيك، هذا برنامج قل عليك، حياة أمل وأمل فيك، حياة أمل وأمل فيك.